مساء الخير عليكم خياتي في الله، نرحب بالمشتركين الجدد المشتركين القدم، نقول لكم يعطيكم الصحة على التفاعل les j'aime والكلام الحلو تاعكم خياتي. وبالنسبة للمشتركين نقول لكم نورونا بالاشتراك تاعكم ومشاهدة الفيديوهات فضلا وليس امرا. خياتي نبدا لكم الروتين المسائي، راكم تشوفوا طيبت قهيوه انا والزوج، رانا شربنا والحمد لله. كما يقول لك ما كاش كيما البساطة والحمد لله، احنا عائلة كما يقول لك على قد الايد والحمد لله. كما دائما يقول لكم، كنت قلت لكم باللي جبت قضيان من عند اختي، كما راكم عارفين. راكم عارفين الزوج كما يقول لك زيت، ملح، سكر، طوماطيش، هذو الامور اللي يقدر عليهم. حاجة واحدة اخرى راكم عارفين باللي عامل يومي بالشي كاع الامور يقدر يشريهم، والحمد لله على رزق ربي. هذا هي حاجة تاع تواليت، كان عندي anglaise وشريت لي ثاني هذا Aigle، موالفه انا نشريه ك Aigle الاصفر. هذا المرة كي شفت هذا كنت معاه، هي في الحقيقة هنا كانت تقضي الاخر تاعها، العشاء تاعها اللي درتو بالجمعة. هيا خياتي شرات لي شامبو، شرات لي القهوة. هذه القهوة اول مرة نشوف هذه الخضراء، وهذا الراقي. شرات لي هذو ال flan، هذو هما خياتي. وزيدوا ثاني خياتي راكم تشوفوا بسم الله ما شاء الله. ثاني شرات لي الكاوكاو، شرات لي هذا الفرماج، هذا كما يقول لك l'ancho تاع الدجاج، ال thon، سمن. يودي هذو طاحوا لها بقرة وبنتها، طاحوا لها 600,000، صدقوني غير هذو 600، هذو تاوعي برك انا 600. طوماطيش هذو 3 قوطيات، الزبدة هذيك فلوريال، فرماج هذا، مشماش، عسل، لايف هذا الاخضر ثاني ماشي موالفه نستخدمو، كما قلت له استخدمت كاع الالوان مازال لي غير الاخضر. شرات لي هذه Schweppes. شوفوا هذو اللي تشوفوا فيهم، هذو تاع الدجاج، هذو اللي بقاو لها من هذاك نهار الجمعة. رقابي راكم عارفين ما تقدرش هي تطيب بكلش، خاطر هي جابت طيابه ما يكذبوش على ربي. هيا جناحتين ماشي كاع فهمتوا، كاين جناحتين طيبت بيهم، هذو اللي بقاو لها مع هذه الدجاجة عطاتهم لي. غسلتهم مليح مليح خياتي بالماء والقارص وكاع والخل، قلت لكم راهم رقابي كذا شغل زوائد. اي والله. وهذا واحد نقول لكم واحد الزوج صدوره تاع دجاج قسمتهم على زوج، هذو تقدروا تدوا منهم افكار لتحضيرات رمضان. للامانة هذو طباسه اللي بقاو لها من رمضان تاع العام اللي فات، يعني تكسروا لها كان بقاو لها فهمتوا، ما تشري 6 6. هذا الموديل راكم تشوفوا فيه هنا للامانة، هذا الموديل كما قلت لكم للامانة حين تشوفوه دوكا راهم عندي وعند دار بابا ثاني عندهم هذا الموديل. هذو ميلامين، هذو البيوضه، هذو قلت لك اللي بقاو لها من العام اللي فات، من رمضان العام اللي فات. هاي يا خياتي راكم تشوفوا ثاني هذا الموديل، هذا ثاني، هذو شغل تاع زيتون وكاع، وهي تحبهم هذو في الحقيقة. هذو لا، هذو ميلامين، وهذو ثاني خزف، قلت لكم 3 2 هكا. هاي يا خياتي راني ندير لكم في المونتاج au même temps، راه الاذان ياذن. هاي يا خياتي كما راكم تشوفوا هذو اللي بقاو كاع، اللي بقاو قلت لك اللي بقاو لها كاع، كثر خيرها كما يقولوا، كل واحد ويدير الخير يديرو لروحو. هاهي ويصدق على روحو. راكم تشوفوا هذو ثاني، هذا البريق قلت لكم، قلت لي الامانة نخليهم من رمضان، هذاك البريق قلت نخليه ندير فيه لاتاي. هذو طراشن لا لا، هذو كي شرات هي الاخرين، هذه بقات لها طزينه جديدة قالت لي غير ديها. ها يا خياتي مع هذو الاخرين، مع هذو ثاني، هذو 4 لا لا، هذو 2 هكا كما يقولوا لهم، هذو ثاني، هذو جدد. هذا هي ثاني شرات منهم بزاف هذه العمرة تاعها، هذا بقى لها جديد. قلت لكم هذو اللي ما توشوش، قالت لي غديهم علاه، غير قالت لي علاه غير ديهم. هاي هذا وقيله قهوة وحليب، شوفوا ما عرفتهم تحلية ما عرفتهم قهوة وحليب. المهم بعد نشوف لهم نهار ونشوف واش ندير بهم، خاطر حنديرهم في هذاك ال bibliothèque اللي دخلته ديك المرة انا والوالد، ومازال ما صبغناش. قلت لكم على جال الريحة وشتا. هذو لا لا، هذا ال série شريت لي زوج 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 زوج، راكم تشوفوا خياتي. هذو قلت لكم ثاني جدد هذو، وهذا ثاني، هذا اللي راكم تشوفوا فيهم طباسه، هذو يجوا مع الكيسان تاعهم، مع les chopes تاعهم. هذو ثاني للتحليه، ماشي تحلية، زلابيه، قلب اللوز. هاي ديريهم كيما هكايا. قلت لك هذو كاع قلت نخليهم باذن الله باذن الله باذن الله رمضان. بالنسبة للبنات اللي كنتوا تسقسوني على تجهيزات وهذوك القضيان تاع رمضان وكاع، حاب نقول لكم خياتي ودينا نستنى حتى تدخل لي قفة رمضان. كي تدخل لي قفة رمضان باذن الله نعملوا لها هكا كيما يقول لك نشري. انا ماشي الانسان كي يكون عنده معليش يشري وجد الرمضان، واللي يكون يستنى القفه كيما حالتي يستناها. هيا خياتي هذاك القضية اللي شريته لي عباكم تاع هذا الشهر. هاي هذو الامور اللي جابتهم للزوج، جابت له صلايه، ما زمزم، سبحه وكاع. انا قلت لها معليش غير دوك الدوزه اللي عطيتيهم لي كثر خيرك. وكما يقول لك هنا راكم تشوفوا فيا يعني مع العشاء، راكم تشوفوا راني ندير في العشاء. درت سام الاخر جواز تاع بطاطا وجلبانه. ها يا خياتي راكم عارفين في هذه اللحظة توم عيطوا لنا قالوا لنا شيخي راهو مريض، والصباح الزوج رايح اليوم صباح ربي، كما يقول لك ربي يرزقه شفاء وطهورا ان شاء الله. هذه هي والله شغل سماطنا العشاء، ما نكذبش عليكم، ولينا شغل شادين قلوبنا. راكم عارفين وانا ما نقدرش نروح، راكم عارفين هو عنده اصلا قيسو voyage تاع بنادم واحد، وحنا ال voyage منا الولاية البيض راهي تجي حتى 600,000. المهم كما يقولوا الحمد لله وخلاص. وانا من بعد ونشوف كيفاش ندير. ها يا خياتي ها والعشاء قلت لكم كيما حطيناه كيما ما كاش كاع ليك لا. وانا موراها حسيت نقول لكم بالوجع تاع كرشي، راكم عارفين خياتي، حتى رحت درت هذيك tisane تاع البسباس. المهم خياتي واش نقول لكم، نقول لكم يعطيكم الصحة على المشاهدة تاعكم. في الاخير ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس.